إذا تري وزلهم شمونت عدمي قولا أب جيرمان 4 معاد تفي نيرو لو معنتي كن وحدات ساعات ناتوريزا أب حال برها تراهيبو سويك أتيل وهاي بحالالو تعمي تيز ولا حجي سلمتايز قول عن بينا برها نيرو تيلنا شمونت عدمي قو تتأنك أديو نعفاتي باتو نبين ووتيو سبك خطفان قصن فاتيك تصورك بسلكي صرحي كصرح جود هذا كبرم صللت انت سلطه كما خي هوز بلا اتنشن كأكب كما خز تسعرفه كما خز زيتون كوفو سب زي اللي بتاع عالم يلا كذكرك زامر حاوي الدريخي على غزيعه ديوان دي السلام كما يتصنحوا كبرات تخاتلتي نخلوكم ببزلكم وسلام الرهوان داتمنى نخلوكم نيلوم دما ማህበራዊ ሚዲያ ክዘውሩ ካብ ዝውዓሉ ኣዝዮም መዘራርብቲ ዝነበሩ ዛዕባታት ተን ዝተመረጽ ኣሒዘልኩም ቀሪብ ኣለኹ ክቡራት ተኸታተልቲ ካብኣቶም ድማ ሎሚ መዘራረቡ ኮይኑ ዝውዓለ ክቡራት ተኸታተልቲ ኣብ ጀርመን ዘጋጠመ ሓደ ተጓንፎ ነይሩ ንሱ ድማ እንታይ እዩ ሓደ ወዲ 8 ዓመት ጠፊኡ ተባሂሉ ብብዙሓት ፖላይስ እንዳተኣለሸ ዝቐነየ ህፃን ድሓርዳ ከዓ ኣብ ጉድጓድ ተቐቲሉ ተደብርዩ ከም ዝተረኸበ ተሰሚዑ ኣሎ እዚ ብጣዕሚ ዘሕዝን እዩ ክቡራት ተኸታተልቲ ከመይ ተፈጢሩ ፖሊስ ጀርመን ከመይ ይከታተሉ እቲ ጉዳይ ዝብል ነገር ብሓደ ኮይና ክንሪና ክቡራት ተኸታተልቲ ካብ ብተወሳኺ ድማ ብዛዕባ ናይ ስደት ናብራን ብዛዕባ ኣብ ውሽጢ ዓዲ ዘሎ ናይ ስደት ዝመስሎምን ዘድተለዓለ ክርክርን عندما قبل على درجة بتصحى كم زلهم زعبوا ومزح السبات حسابهم كم زول وزون تسمع له نسوون كرينا خبرات تختلت زيوم نزيم زعم سلسلة خالص مساقط المزناقة فيديوهات حزرهم قريبا له قرب ما دبنا مجمارنا كان كم زيوم زعم سلسلة مدوات مع التاو حزرهم نقرب من تاشان لايك شير سبسكرايب مقبار كي ترسو زبون بعد اسكنا بزغطسن ان اودات مخري يلو حيزواز من فيديو لسك سارين علم بنا ستيت كاسي هيتي تبلا دمسته ناس تهلا هيتي تبلا زيادة هيتي تبلا مكرتي وقالهم كايدا خصبراس واي زابون حريرة تحرر اكد نعخنا رأيتا تحرر وقالهم قطعهم تمثل ملكعهم واي كيلاتك حقيفاتك خلاص اكن تمزقن فتاري تبلسي اسم كفاءتك تحفرنهم بون حريرو تبن ملكع اخا كمان حريرو له وصل ما خبرات تختاتلتي اسك ناي ديف ناي بزح حسابات تخرج سحابه فيديو لا اسك سارينا الملس اسك حاونا كنتي خاخت بلنا زحاسي الناس كنتي مسلوكم اب كندا مساعتنا ويا اب زمعراوان هاجر مساعتنا نمبر 1 ميستيك كنتي مسلوكم ا فاينانشال ليترسي لنا فلوتو بزعبا فاينانس بزعبا غنزب دلنا فلوتو اي تغيرن حنت بزعبا خاص تعذب كون نرك نبركم حدا عمت كلتا عمت 6 عمت قدامت عمتات سرحكا غنزب اوتيخات تغوي مالت مستنابرا تماسل مزعدي دحر مزعد ግን ኣብ 3 ዓመት ኣብ 5 ዓመት ክትዋሃዲ ብፍላይ ኣብ 3 ዓመት ብድሕሪ ግን ኣብ ሰዓት ሲስተም ከመይ ክትፈልጥ ኣለካ ናይ ስራሕካ ኣይኮነን ገንዘብ ብከመይ ሴፍ ትገብር ትኽእል እቲ ምስጢር ሓንቲ ኣነ ዝተምሃርኩ ክሕከኩም ተኾይነ ካናዳ ናይ ሲስተም ዓዲ እዩ ብሲስተም ጥሓት ብድሆ ትኽእል ብሲስተም ገዛ ትገዝእ ብሲስተም መኪና ትገዝእ بسيستم هاب تخعبت ناي تاكس سيستم وزحلو فاينانشال سيستم نمهرو انا عبجه هو نعسك وانا كنت عمي اتقرمن انتاي سيستم حجز سيستم قالناي سيستم عدي كمز قال مستير درخبكاس كمزيت سيستم يلكا زي تزارب ندحر ناي سيستم عد خوين ناي الصراح كايكونن بسيستم يقات نبرو انتاي بسيستم كيد كان منقص اسك سبكي رايكا سيستم غيركا اسك غزاهبن قالدي خاطبل سكت بقى اقول زخونت نغرات حيزوم يم زمصلكا بخوم يان محارኛ ዘምጽ ምክንያቱ ሁሉ ገላሊጾም يم زاربو سيستم زياسي بق تحرقن قالاب زعلم زب انتهاليا انا كندا خاب زمص ዛ سيستم تبل قال انتي سيستم ولا زخونه عنقفيل زخونه تاغوال نتي ني عالمنا بيلينر انترفيو ناغبرتلو ني بيل جيتس مالتي انتي تبلو منشي هابت خاسي انتي تمسطير هابت خاس انتي كنفولطو درينا لنا إلاتو بيل جيتس تقبلا بيلتايلوا ابزي ورقت يبا ورقت نيرو تحتي بيروغا عايزانيرا دز بلك متن گنزب ابز ورقت صحافي يلوا تايلاتو ساخه انكو بزح قطر هابت خاس كنديو ايكونكوني لكا مسطير هابت خاس انتي يزبلك كارلخو يلاتو شو تقبلها بيلتايلوا بيل جيتس بيخي استوهابك عدل اي تطقم كله ابز ورقت صحافي يزبل كخمت ان گنزب كبكي حاسب انا مستير هاتي انتاي درايلكني زرخبكو عدل سلازي تقوموا لي ايلوا
እስኸ ድማ ዝተዋሃበከ ዕድል ኣይተጠቀምኩሉን ዕድል ኣብ ዙርያና ኣብ ከባቢና ኣብ ጥቓና ኩሉ ግዜ ምስ ዞርዮም ከባባና ዘድሊ ዓይና ምኽፋት ጥራይ እዩ ስለዚ ዝረኸብኮ ዕድል ይጥቀም ስለ ዝነበርኬ ኣብዚ ደረጃ ሃብቲ በፂሐ ክብል መሊስላ ትብል ፅሕፍቲ እንቢበን صوت قبل لا اوريجينال تخوينا يقبرن انت حتى زودا تخوينا هاهم تجيك حفتو لمبر زي بعلى حفيله لنا رينا كاتتي يا ريال لهم رايدا ترى تركيدا ها تركي تراي تقول تركي ما يدي وانا جاي وابي لستلكين حجز كم يقدر يعني يا تينيا يا تينيا تيتموت يا كيفك هذا عالم يا اخي ود بالي لو ولدي معركه ما تكافك فتح له وتيلني يا هذا من بينا باللي بيت لك هذا الغورة نزغير اخان سكيت قتلن انت ويتاي معرك نزغير اخان سكيت نبيت لك هذا نزغري لنا مجمريا ብመጻር ማኽብራት ተኸታተልቲ ከም ዝፍለጥ ኣብ ማእኸል ኣዱ ብሬናን ኣብ ማእኸል ሞኒካን ዝተፈጠረ ባእሲ ንብዙሓት ሰባት ትኩረት ስሒቡ ከም ዘሎን እርስ በርስ እውን ከመይ ከም ዝፀራረፋ ዘለዋ ንሪአን ኣለና ኢና ክቡራት ተኸታተልቲ እስከ ኣዱ ብሬና እውን ናይ ባዕላ ቪድዮ ሒዛ መፅኣላ እስከ ሱሪና ይንመለስ እሱ ኩሉ ዘፀለምክኒ በባሓንቲ ንዓኹም ለኩለኹ ዩቲዩበይ 50,000 ኣትያላ 100,000 ክሳብ ተኣቱ ንዓኽ እንዳቆጥቆጥከ 100,000 ሳብስክራይብ ዝእትዋ እዚኣ ከይትኽሕድ እያ أنا بلكو كجانا زيل كي بلكو لا تكنزي قبل الكي خساب عيسرا خنينا زوزول كتبا كوتا تقصرنا مسيخي 5 خنينا أنا في فارماس لسرح يجي خفت فارماس نعم مالا ميرتازابين كمال الكي مدكس خنينا لو ميرتازابين دبال صبو بس 5 الكي مدكسي تتقبريو زنبركي واي أنا انتي تكال معلتو عيلتها وايتاي ولا انا عاستي تصرفان تخبرنا بصدر حلفكم ادي اخمزي عند برك تمسكري دنبرك سباتنا حد فوتورينو دنبر افت هوتيلنا رفراف دبلع نبر قول عمسيخي ادي اخمزي ابو اخمزي عند برك تزاربي دنبرك حصوت حجات قمت اكثرك بقى منغست ايرترا مصوع عندكو كم قالكو يا خوينا حد قبر حق تزاربو جاي عند بتكو خوينا اسات بدلا كامين سون انترفيو تصبلا مع حساب بوست تغطكون بس من قصدي إرترام تصوعنا كوكا إلا تم ختصوعك صدا مساكيلهم ولا حرق يبط ولا حرق تايلو من ختصوعك ناع تخت قبر لهم تخت سرح لهم سخي تخت سرح لهم بزيكا موت لو خدول تخت كسرح لهم يخم منع أنا كنت شعبت قوم قاعد زار دد معلم كان يمدلي تسرح لهم ولا تقاومتهم ولا دقفتهم كدد معلم تسرح لهم يمدلي بط ولا حرق ستايلو من تصوع هذا يزوعني لاس كويلا نعي ولا أنت تقتلني يرك حلال أبدك أي سجير كسبات أنت مسخ حج خاب قدام إزي قبل على تري وزلهم أتو تسفايز بهال إرتراوي أب كامبالا كباب مينغو خايق مد حدا جزي كم مبزحتنا بخلت أجرو نابزنا بتن قبل زوع الزنبرة عرام سبيو أتو تسفاي حدا معلتجن كم كسبت كل نجار تغيروه دحرز وردو زسق حدا جا كلت أجرو قبل على بركو تقاريزن أبزق زي أتو تسفاي بحاجز عربي ينقصقص له اتزدن صغن ازي كون بانصار تزورو سنكلنا اتو تسفاي زغودلو ولا حدا ነገር የለን زياده ምናልባት ሰብ حق يكون نزارب دلخ بلني خير ግን زياده مسنكل كينه ተባላት ይحمل برتع ዝኾነ ነገር ካخلو ከም ዝኽልካ ንእምሮ ያሚንየ ማለት ስለዚህ መንኮሃ ተመስገን ፈጣሪ حጉስ ህይወት ይደሕል نجهو قد مسوو ساعات 5 تنسيو مغبي يسرح غزو يصري نفسو يحصب من قسقات اكلات يغبر عراتو ينصف كابزن على خا بعلو زكايدا دكان كفيتو لنفسو خوينو بيتسوبي يطور اسك حجي تمليسنا نفسنا نحتتا كندي كباتنا اينا نجهو تنسينا عراتنا ننصف بعلنا مغبنا نسرح نفسنا خيلنا كابسب كيتصبنا ننبر أتو تسفاي أجارو برجت سينواني حبو جنايس أنا أتوم ملوت عنا قلنا قللت نجارات زين قبرة انتاينا خنا مخلي سلام أنا غفكر إلى متشم سبعة فكرني مغنياتو حدثت بدقاو تريتو أكرارنو شغرو كوتا فورمو تلا مسيتكا أدني كهالها مالتي وش أو تباعوا وتحساسو لبنو فلتوتو تموكرو أنت لا مسيتكا فتي خيالها مالتي بمنتاي كنز فتخين بمنتاي كنزدنا كان مرد أنت أبيكاجن أفكر كهالها مالتي يولو تمرامرتي سلازو قال أنا حرسب كفقوري الكامل شم أفكرني قال بارتنا هو تفوت ومو ويمستكا ويكايا تدنقو شعو تفكرو
እቲ ዝሰረፈ ዝጎደለ ኣካሉ ወይ ከዓ ዝጎደለ ነገሩ ከዓ እስኻ ትምልኣሉ ምክንያቱ ኣብ ዓለም ሙሉእ ሰብ ስለ ዘየለ ፐርፌክት ስለ ዝኾነ ሰብ ኣይተፍቅሩን ኢኻ እንታይ ስፔሻል ገለ ነገር እዩ ምስጠካ ሰብ ፐርፌክት ክደልዩ ምድረኽ ይዓርበኩም ተጠንቀቑ ብቕፃል ድማ ክብራት ተኸታተልቲ ከሞኒካ እውን መልሲ ይህብ ኣለኹ ክትብል ቪድዮ ሰሪሓላስ ከሱሪና ንመለስ ዝኮ ክትፈንግፅን ፈቲክ ፀውዒኩም ስልኪ ሰርሒ ክሰርሕ ሕጂ እንታይ ደኣ ክገብርሞ ፅልልቲ እንተኺ ስለተፀለልኪ ድሕሪ ደቂ ክፅልልቲ ምዃን ኩሉ ሰብ ዓለም ፈልጥ እዩ ስለተፀለልኪ ሰርሒ ማዓረ ሰርሒ ሰርሒ ወላተ ፓፓ ጎሊኺ ሰሪሕካ ድሕሪ ጅምርካ ስጋብ ተጅምር ግን ሰርሒ ዋዕላ ትገብርሞ ሰርሒ ማዓረ ፓፓ ጋሊየስ ወሊድ መኻንያስ ይብቃሽ ለዛሬ ሰጥቼሻለሁ ሳምንት ይበቃሻል ከጨረሽ በኋላ ደግሞ በዚህ መጥሽ መንገድ ህዝብ ለነገሩ በኮሜንት ይነግሩኛል ምስ ወዳእኽን ንግስትኽን ሎም መዓልቲ ተዛሪባላ ማለት እዩ ምስ ወዳእኽን ከኣነ ፀዋዕና ሞኒ ፈይክ ነብለልክን ኢና በቃ ካላ ኣጀንዳ ኣይትሰርሐን ኢኽን ጉዳይ ፅምዶ ምስ ሞኒካ ፅመዳ ስለተባሃልክን ኣነ ከዓ ከወዳእክን እየ ንዓኽንን ነታ ዓዊሉ ዝዛረብን ከወዳእኩም እየ ንዓይ ካብ መትከለይ ዘውፃኒ የለ ቢበይ እዚኣ ከፀብቕቲ ንዓኻን ብዘክርተካ እየ ተወቂጠ እያ ማይ ላቭ እንታይ ዝብል እዩ ማይ ዶግ ማለት እንታይ ማለት ናተይ ከልበይ ፅብቕተስ ኣነስ ከልቤ ዝኸውን ደለኹ ቢበይ ናተይ ከልበይ ማለት ኮ እሙን ማለት ከማኺ ዝበለ ኣቴንሽን ክእክብ ከማኺ ዝተፃረፈ ከማኺ ዘይተንኮፎ ሰብ ዘየለ ብዛ ዓለም የለን ከዘክረኪ እዛ መርሃዊት ደሪእኺ ኣለኽ እዚኣ day one to living ትብል day one ዳ ትብል one to day one to ትብል እዚኣ living ትብል መርሃዊት ሓፍትና መርሃዊ እስኺ ኣት ቡዳ መናጢት ቡዳ እኮ ብፈታዊ ይጅምር መርሃዊት ድርዕ ሰዳትላ ዕጣን ሰዳትላ ገና ሚድያ ከይመፀትካ ዝዝክርዎ ዶ ድርዕ ሰዳትላ ኢላ ከተርእየና ትድርዕ ኣነ እኮ ኩሉ የትከታተላ እዛ ቡዳ መናጢት ድርዕ ሰዳትላ ዕጣን ሰዳትላ በቃ ሳፖርት ትገብራ በቃ ምሻሉ ትጫርቅ ናታ ቪድዮ ትደግም ገለ መለ ነይራ መርሃዊት እዚኣ ሓፍትና ኣምፂኣ ኣብለኩም ኣለኹ ብሶሻል ሚድያ ድርዕ ስለዝሃብክኒ ምሕረክኒ ኢላ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ቆልዓ ሓኒቕ ኣብ ሸቐቕ እትያቱ ናይ ኤርትራዊ ቆልዓ ይትገድፍ ሻርሙጣያ ነይራ ይትገድፍ ከምዚያ ነይራ ይትገድፍ ኣመንዝራያ ነይራ ኣነስ ወላ ተትብድለኒ ብለኩም ኣለኹ ኣሕዋተይ ናይታ ፅብቕቲ ዝገበረትለይ ቁሕማ ቢልያ ስቕ ንበልኩ ናይታ ፅብቕቲ ዝገበረትለይ ሲ ናይታ ዛዕጣዓጠንኳ ዕጣ ናይታ ሃብታ ኣርማድዮ ደላ ክዳንሲ ቁሕማ ቢልያ ወላ ሕማቕ ተትገብረን ብሎጌርያ ፀጥ ንበልኩ ነይራ ናይታ ፅብቕታ ርእየስ ስቕ ንበልኩ እታ ፅብቕቲ መዓልቲ ርእየ ስቕ ንበልኩ ኣብዚ ምፅያ ግን حمد أنا لعل جيرة إذا أول سحر مقص بهالكمان أنا وصلني خمسة حكي ليكم كنت جاي حكي ليكم حكي ديو أيقونن إذا أنا يتقرني جيرة سعد أقول بعد درندري إلكا حجي خندا خازي أخلص بقى خاي عللو زبال زربالون ديو انتايري إني رنيش تي كوس خلا هرش حويها قلا تودي سي زي مصونا قريل لنا فيديو حجي زين على ندع بدك نتعم يوتيوب اليوم نتعم بفقادكم اليوم بفقادنا ديو قلا ملا ناتي كابوسع دراماتات عم تيامسي كم زمان مسألة من يدهبو من يفقد له كوتشو حجي دحن ناتي قدف لميد نعمل دينا أبنات كان تايري انيرسي حانتي نحدثك على منطقة كبير كاسي اتي انتا انترتينمنت اي ذكراني دحن كي تغى سلام تاعي نوك باساس كم زغبر انتا كوينا لي نزسب زغم زيلو زحاتو انتا ما نفكد الله فكد كانو ايفكر كله انا حنقول لهم دحمون زم بخستاي دلو يحمون دا يكونوا كا فقادنياتات ديوم كمزنا انا حقاو ديوم حجي بنمنتاع العلم دلكم نسيلك مورالكم كي تتنكفوا صبغيكم زلكم تردي خان الله يعبينا ياكم ولا صحاتكم زم كاميرا مانات حواتي دقي كي تتنكفوا كم زيلومنا كم زبيلومنا قال يكون اختخوين نقفيتها وسودو تدي كوينو اوه كنزارب كنكئلا لنا بزقات عمي عني لي زاني اشتي حبريتا اخبرك بزقات امونتم
يوتيوب رقيبنا لهم كان كاميرا عاد رقيبنا لهم ميديا رقيبنا لهم دلهم سبزون طولون زنقفون ندعلبون أقولون بزكاة بزاف تجارم تبغى عيجبرون كأقص إلى عدم سيم لهوتو تدلو أبزغل له هاي هنا كوي أبجيزة شجري مش أبادو جزان دينجري فناني بحكي شو زحجوزني فيلمون ودموي إيرترا أتعبي من يوم دك أبا أستراليا لا عزي بك أنا مسجونو دك أبا حدارم بولادو مرحني ألمسي بك يا أصلنا thank you مسكنا ديك بوزع سيك خذ يبأسك هاي خبركم تعزتنا هم زود كاتلو دعالكم زغرف أورا مسنتواوي دانيال صهيب لهم من بعد بيت السلام ويتابطن زكاينا علل نزغت كاتلو زعلكم نير أزي بوزح نجار تمايركم كتفون ما بوزح نجار استوعبكم كتفون ما تسفى نجبر أو كتصل بستفر عليه مدوات غنراخبين أبزل لهم السلام من تعنا يمن بركنا أمودات هذا مخورات تختلتي أفلام كم زجلت خواب جرمان زجت أنا بتعمل زحزنين زسم بدن حدا عقد عملون سلمان تأيو حدا ودشمون تعمل تأفي تواهيلو نبوزح سمونات دات على شمس أنا حدا حرد قد تقتلو تدبري كم استرخبة تسمع له زبط عم زحزني خورات تختلتي كم يتفتيرو زبل ملا حبري تسمين أنا ملس زتري وزلهم شمونت عدمي قولا أب جرمن 4 معاد تأفي نيرو لو معنتي كن وحدات ساعات ناتوريزا أب حدا برها تراهيبو سويك أتيل وهاي بحالة تعمي تيز ولا حاجي سلمتايز ولا عن بين برهاني روتينا شمون تعدميكو تتأنك أديو نعفاتي باتو نبين ووتيو نمشيتوها أنا بجزاك ملس يجي نبي كيلو تيلنا الصميتو ترون لو سنبع على هما نبأبو أبون أدن تفعل اليوم تأبوها بقرابة كيلومتر كاوم رحيت إز نبر يجي تقول أنا أبوك بوتحو يوتي بحالة له الساعة ساعات نقراطها بساعة جزاك ملس أب ساعات سلزي متى مسدونجي نسا مجمرتا بعلاك ترخبو فتينا ايسلت الان نا بوليس حبيرا 4 معانتي باخلابات بنفارق بكل دليوم مو يرخبوون جا قات املو معانتي حارس زاور زنبر جرماناوي ناتوريزا برهار هيبو هجي كميجا كان حارس شمونت علمي قرعة نبينها ووتيها ناي مشهد مزا تبلو تفقالنا ايتا عدي تردعنا نسا من الباش نتساو ايانا يكرم سليعاتو لا جن قدني كم عدمتن حاليوتني وداك هلوا تعدى نتقول عب عليها نب تأبوك لو تصحوا زلوا تأبوها أنا بعنا تقول عكم وتصلوا باركس كورات قتاتلتي فيديو كم زرعخمو بتعمي زحزني تمسلي تحبريتاون بتعمي زحزني خبرات تختاتلتي اب جرمن نبر إرتراوያን ون نتنقق كبر بزحات إرتراوያን ون عالم حساباتي ومن مخنياتهم قلعت كم زفلت بزح زين سمعنا اب جرمن تقتيلهم تجاويم زبل ነገር بزح زين سمعنا ስለዚህ ደቅና ኩለና እንተጠቀቀራ اب جرمن ከባቢ ነበር إرتراوያን ድንገት ተንቀቅ መልእክትና ማሐላለፍና እንደውም ዝብልና የመድባት እነዚህ መስል ነይሮም እንደህዳት ቪዲዮ ፎቶኩም ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ምግባር ከትርሱ ዝምባል በቀጣይ ቪዲዮስ ከአንራኸብ ሰላም ሁኑ